السلام عليكم خاوتنا من حداده لحداده، رانا في المحل تاع باب السبت خاوتنا، عند خونا السيفو، هذا جارنا في المحل تاع باب السبت، راه عنده جاب شوية جديد، نقول لكم شوية شوية سلعه. واش عندك خونا سيفو؟ هذا جديد. عندنا هذو السيكان. هذا. هذو كاع جديد. شحال السومه هذو؟ 100,000 كاع. 100,000 هاي السومه، خير كبير. هذا تاع les couleurs. هذا 100,000. وهذا جديد تاع اليوم وخلاص تقريبا خلاص السما. كاع 100، كاع 100 هذو 100,000 برك. 100 100 100. زيد واش عندك لداخل؟ كاين هام ليك جديد كاع. كاين هذه كاع جديدة. كاع جديد. جديد خاوتنا. هاو ليك جديد. هذه كاع جديد. مرحبا بكم خاوتنا. وري تا سيفو. 100,000 fourchette هذه 100,000. هذه كابا ثانيك 100. لا هذه 200 كابا خاطي غير هذه 100. وهذه ليك 100 3 pièces. هذه 100 100. فيها les couleurs مازال مصطالين عليك. كاين كاع 100,000 كاع. زيد هذه ثاني كابا 100. هذا sac à dos. Sac à dos كاع 100,000. 100,000 برك. ها هو 100,000. 100,000 برك 100. هذا 100. هذا 100,000 ثاني 100,000 100,000 100 100 100,000 برك. مرحبا بكم خاوتنا، رانا في المحل تاع باب السبت، هذو جيراننا في المحل. مرحبا بكم، راهم عندهم جديد، كاين السلعة خير ربي. هذو كاع 100,000 les pochettes. هذه كاع في جديد خاوتنا، هذه كاع في جديد. اصبر تروح. هيا هاهم خاوتنا، هذا راه عنده les jouets، اللي عنده الذراري راهم كاين les jouets. مرحبا بهم. les jouets. سوما طرش، سوما طربق. ها خونا امين، هذا راه في الدخلة غير تدخلوا يقابلكم. عنده النواظر. النواظر هذو شحال امين؟ النواظر كل واحد وسومتو. كاين هاي 70، كاين 90، كاين 100. نواظر تاع نساء وتاع رجال، و les jouets راهم كاين. هاهم عنده. هذه كيما هذه شحال امين؟ هذيك 5000. 5000. هاي سامي 5000 كاع راهم هنا 5000. هذو كاع 5000. زيد هنا شوية صرف 30,000 كيما هكا 20,000. النواظر ثاني كان عنده شوية نظاره تنشانات. هاي 16,000. هاي هذا الدراري. مرحبا بك، فرحوا الذريريات وخلاص. هذو كاع هما.